بسم الله، السلام عليكم. تحضيرات لا كانت مرت في ظروف جيدة، وين بدينا تحضيرات ça fait 10 jours دوكا. البارح دخلنا mini stage. رانا نخدموا bien، رانا كيما نقولوا رانا en forme على حسب واش رانا نشوفوا. ان شاء الله نكونوا واجدين. شباب كان ضيع كاس الجمهورية مع مدينة شلف، اليوم ربما جاتكم فرصة باش تثأروا من انفسكم وتوجب هذا. bien sûr، bien sûr، حنا العام اللي فات peut-être ما كناش bien préparés الماتش تاع شلف مور ما دينا championnat. هذا العام ان شاء الله رانا واعيين واش راه يستنى فينا. ان شاء الله نكونوا واجدين bien préparés لهذا الماتش، ان شاء الله نجيبوها. bien sûr، bien sûr، ما يخفالكش حنلعبوا contre une équipe اللي دات championnat، c'est une équipe هي ثاني عندها الاخر تاع باش الحظوظ تاعها باش تدي هاد la coupe. لكن كما قلت لك، حنا ماناش رايحين، ماشي راح نكون معاهم ند ان شاء الله، وان شاء الله نربحوا. ما نقدرش نقول لك هكا لانه هكذا تولي تسمى une pression، mais حنا هاد la coupe ان شاء الله كما قلت ان شاء الله ماذا بينا نجيبوها les supporters تاعنا، خاصة انه عاودنا مع ال championnat اللي فردينا هاد la saison. ان شاء الله نعاود هاد الماتش ونجيبو la coupe ان شاء الله. pour moi c'est une responsabilité تاع كاع l'équipe هادية. ان شاء الله انا ماذا بينا نكون prêt le jour J. ان شاء الله نكونوا يد وحده كاع l'équipe، même كاع.